السلام عليكم الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ كنتمنىكم كاملين تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. نتوما وما عز عليكم ووليداتكم الله يحفظهم ليكم. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وموضوع جديد. اليوم غادي نشارك معكم تجربتي الزوينة مع هاد المنتجات هادو ديال نيفيا. صراحة شي حاجة اللي روعه على حساب كل وحده la peau ديالها كيفاش دايرة. المهم باش ما نطولش عليكم وندخل معكم مباشرة في صلب الموضوع. هذا crème de jour وهذا crème de nuit. لاش كيليق هذا ال produit هذا؟ نيفيا Q10 plus C، كيف ما كتشوفوا Q10 plus C ديال la marque نيفيا. هذا كيليق خصوصا التجاعيد، وبالدرجة الأولى للبشرة اللي كتبان باهتة وعيانة وبين عليها الأرق وبين عليها السهر ومخطوف ليها اللون. هذا راه كيليق ليها لأنكم وصراحة عن تجربة ديالي كتلاحظوا واحد النضارة وواحد اللمعة مع المداومة والاستعمال. ماشي من الأول غادي تقولوا لا خاصنا نشوفوا النتيجة، لا، تتستعملوه مزيان وتتبعوه وتحافظوا على البشرة ديالكم نقية، تعاونوا شوية راسكم هكا، تشربوا الماء مزيان. المهم اول حاجة اللي كتلاحظوا ان البشرة ديالكم ملي كتفيقوا الصباح كتلاحظوا ان فيها واحد الاشراقه اللي زوينة، وهذا بزاف بزاف كيليق البرد. انا كنت ناسيه شحال هذا، المهم انا كنستخدمه بزاف فصل الشتاء وعاد رجعت ليه. المهم الثمن ديالو انا راه كنت خديت هادو هكا بجوج promotion من بيم، خديتهم ب60 درهم en promotion. ولكن دابا الا مشيتو راه غادي تلقاو شوية الثمن زايد، ولكن تقدروا الثمن اللي زعما تقدروا عليه، ماشي غالي بزاف. هذا ما كان. وبيم الصراحة في الماكياج راه كيجيب شي promotion اللي زوينه. بحال هادو انا همزه صيدتها وصراحة عجبني الحال، لاني كنت شحال هذا باغا نرجع نديرهم حتى جاب الله الفرصة وخديتهم. المهم كيف ما قلت لكم هذا ال soin ديال النهار، هذا peau fatiguée. هذا تقدر تستعملوا البشرة العادية والبشره الجافه. انا كنفضل البشرة الدهنية ما تستعملوش، لان ما غاديش يليق اصلا البشرة الدهنيه. المهم راه فيه ال vitamine C، كاتبين هنايا anti-rides. نفس الشيء هنايا soin de nuit، هذا défatigant كيف ما قلت لكم. ها هي peau fatiguée، peau fatiguée. نحلو لكم باش تشوفوا هنايا كيفاش دايرة هاد ال pommade من الداخل. مع كنصور غير بايد وحده يعني كنقرا لكم هنايا. المهم هنايا كاتبين réduit les signes de fatigue، atténue les premières rides. les premières rides زعما كينصحوا به الناس، كيليق الناس اللي يلا باديه عندهم مثلا تجاعيد، ولا كنهضروا بطبيعة الحال غير على ديك التجاعيد الخفيفة ديال الجناب الفم مع الضحك، مثلا في الجبهة كيكونوا هذوك الخطوط اللي رقيقين. والخاصيه اللي فيه زوينه، الخاصية الثالثه، hydrate la peau pendant 24 heures. كي hydrater، وصراحة هذيك la texture ديالو كيفاش داير هذاك الكريم عاقد، غادي نوريه لكم بطبيعة الحال، كيخلي البشرة تحسوا بها رطبه و soft. المهم هادو راه كيتستعملوا يوميا بشرط على واحد البشرة اللي تكون نقية بطبيعة الحال. غسلوها بالماء ديالكم عادي، بالصابون، المهم كل واحد باش كيغسل. وهنا كتبعدوا على التحت ديال العينين، هذه راه بطبيعة الحال. المهم غادي نحليكم تشوفوا هذا ال soin ديال النهار. هاد les produits هادو ديال نيفيا صراحة زوينين. ها نتوما بالاضافة تقدروا تلقاو في بيم الا كان عندهم، تقدروا تلقاو في مرجان، تقدروا تلقاو في محلات الماكياج. المهم راه موجود، غتمشيو غتاخدوه زعما كاين. نحلو دابا هاد ال produit هذا ديال الليل. شوفوا معايا، عجبني انا هاد ال tube هذا. المهم نوريكم كيفاش هادي ساهله، كتحلو غير بحال هكا. نوريكم كيفاش داير هاد ال soin هذا. اللون ديالو راه شي شوية صفر، كنتمنى يكون كيبان لكم مزيان. نوضح لكم شوية الكاميرا. صافي كندهنوها، شوفوا دغيا كتشربها البشرة. هادشي غادي تحسوا به مني تبداو تستعملوه على الوجه ديالكم. انا دابا درتها غير على ايدي، ما نعاودش لكم على الملمس وعلى واحد الريحة فيه غزاله زوينة زوينة، غادي تعجبكم بزاف. نحل دابا هذا ديال النهار، صبروا معايا واحد شوية. déjà دابا هادو راه باديه فيهم اكثر من سيمانه. شوفوا الكريم ريحتها كتحمق خلاص ملي كتستعملوها على الوجه ديالكم. صراحة انا ما خليت ما جربت في نيفيا، هادو عجبوني بزاف صراحة، من البرودويات اللي ما ندمتش عليهم. نيفيا ديال les mains. غادي ندير ان شاء الله شي فيديو ونشارك معكم كاع les produits اللي استعملت، اللي لاقوا ليا، اللي ما لاقوش غير ضيعت فيهم فلوسي. المهم ان شاء الله في فيديو اخر من غير هذا الفيديو هذا باش ما يجيكمش طويل بزاف. انتم البنات شفتوا دغيا كتشر، شوفوا كيفاش كيولي في البشرة، دغيا كيدخل البشرة، دغيا كتشربوا البشرة. المهم غير نصيحة هي بقاو تشربوا الماء بزاف. حاولوا هكا من التليفون ولا ال PC في الليل، السهر بزاف. وما كرهتكمش البنات تعاونوا بمكعبات ديال الثلج هكا غير عاديين في الصباح ملي كنوضوا، اولا في الليل قبل ما نعسو، اولا ملي كنديروا شي ماسك وكنساليو. هذوك المكعبات ديال الثلج كتبقاو تماسيو بهم حركات دائريه من تحت الفوق الوجه ديالكم، شوية هكا في الجبهة، راه زوين، راه كيحيد حتى les rides، كيحيد حتى هذوك les cernes. قبل ما ننسى البنات واحد الحاجة، ما بغيتكمش عافاكم تنساو هنا. شوفوا راه ال SPF غير 15، ممنوع تخرجوا به نهائيا للشمس. هذا كنفضل ديروه هكا بنهار مني تكونوا هكا في البيت ديالكم. وهاد ال soin هذا حتى تبغيو تنعسوا اخر حاجة يكون الوجه ديالكم مغسول ولا دايرين هكا شي gommage من الاحسن. هذا هو الروتين اللي بغيتكم تحافظوا عليه باش تشوفوا واحد النتيجة اللي زوينة بزاف. كيف ما قلت لكم هادو تقدروا تلقاوهم في عند محلات ديال الماكياج اولا في les grandes surfaces، مرجان، اولا حتى بيم، راه كيكونوا شي مرات دايرينهم. انا خديتهم بجوج ب60 درهم، كانوا en promotion. وصراحة الثمن ما عرفتو شحال، ولكن اللي متاكدة منه ان كل produit ما فيتش 100 درهم، هذا هو اللي متاكدة منه، غير ما عقلتش على الثمن. كيف ما قلت لكم كنت كنديرو شحال هذا. المهم البنات كنتمناو تحافظوا على البشرة ديالكم وديروا ماسكات وتهلاو في روسكم وتاخذوا هكا مرة مرة des produits اللي تعاونوا به البشرة ديالكم باش تبان لكم زوينة ويعجبكم راسكم. بطبيعة الحال ما تنساوش هاد Q10 plus ديال نيفيا، راه كيليق بالخصوص البشرة اللي عيانه، البشرة اللي جافه، هذا راه كي hydrater مزيان البشرة اللي كتبان شاحبه. وما تنساوش ان راه فيها ال vitamine C. وهنا كيف ما كتشوفوا كاتبين soin de jour avec du Q10 d'origine naturelle de la vitamine C. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم وفدتكم بهاد التجربة هذه الصغيرة والشخصية ديالي بهاد ال produit هذا نيفيا، اللي صراحة شي حاجة اللي زوينة وزوينه بزاف. غادي تستعملوه وغادي تفكروني ان شاء الله. ما تنساوش تدعموني ب like لهذا الفيديو هذا الى عجبكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة الا كنتو جداد. دابا دابا هبطوا ديروا اشتراك وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وما تنساوش like. كنحبكم وكنموت عليكم. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو جاي.